البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. شكرا للبنات اللي جاو عندي من تيك توك، جاو عندي اليوتيوب، شكرا لكم. هذا الفيديو خصيصا للبنات اللي دائما حاضرين معايا في اللايفات، وبزاف ديال الاسئلة كيجيوني. حياة الماكينة اش من ماركة كتخدمي بها؟ حياة كيفاش نجربوا الماكينة؟ حياة اش من ماركة نشريو؟ المهم هذا الفيديو خاص لكم، شري اي ماركة. المهم بزاف كيسولوني علاش من ماركة اللي كتخدمي بها انت يا حياة. المهم ها الماركة اللي كنخدم بها، ولكن راه مسكينه راه كلات الدق، حيت شحال من عام وانا خدامه بها. كيفاش غتعطيني هاد الماكينة؟ غتعطيني نتيجة اللي هي بحال ما هادي. ها انت حبيبتي راها شعره شعره شعره، ولكن راه ماشي الماكينة اللي كتخرجها ليا بحال ما هكا، انا اللي كنتحكم فيها وانا اللي كنخرجها بحال ما هكا، يعني رقيقه شعره. ها انت راه غنجر لك واحد الخويط واحد وغنديوه عند العجينة ديال الرزيزه. ها هي عاجنه، انا تعمدت نخرج لك واحد الخويط هنا باش تعرفي. شوفي الرق، شوفي هذا قداش، وشوفي انا من بعد قداش غادا نديرو. بغيت نصورو، كيفاش غادا نصورو ما عرفتش. المهم هاد اللقطة من بعد ونصورها، ها هي. المهم الطريقة باش كنخدم الرزيزه راكم كتشوفوها في اللايفات. كيفاش انا غنشوف هاد الماكينة انا عارفها واش مزيانه ولا ما مزياناش. الله يرحم ليك الوالدين والله ييسر ليك ويسهل عليك. حتى تكوني باغا تشري الماكينة عاد باش ديريها الطريقة اللي غنوريك. الا ما كنتيش باغا تشري الماكينة بلا ما تمشي ديريها الطريقة، حيت صدقيني الا دخلتي عند شي مول المواعن ودرتي ليها الطريقة وحدرتي راسك وخرجتي، راه غتسمعي ما لا يرضيك ما ينقي لك ودنيك. ولكن الا كنتي شاريه راه غادا عادي عادي جدا. المهم اول حاجة شوفوا هنا عندي انا الماكينة كتبدا من رقم من 1 حتى ل9، يعني شوفوا راه كيختلفوا النوامر على حسب الماكينة، فهمتي؟ يعني شوف مثلا غنقولوا في 1 انا عندي هي اللي مرخوفه، كنبقى غادا وكنزيرها، يعني الرقم 9 هو اللي مزير، يعني الماكينات كيختلفوا. هنا باش غنعرف هنا واش مزيان ولا لا، هي انني نزير الماكينة ويتلاقى ليا هنا مع هنا، يعني يتلاقاو، ما تبقاش هنا مثلا ملاقي وهنا محلول. هنا نعرف بان هاد البلاصة راها مزيانه ياك. اولا مثلا نقولوا بلاتي سمحوا لي، اولا مثلا كنجيب هاد الورقة ها هي بحال ما هكا ورقة، وكنشد واحد ال feutre اللي كيكون طبيعي الحال كيتمسح، وكندوز واحد الخط ديال ال feutre هنايا، وكنخشي هاد الورقة وكندورها في العجانه بحال ما هكا، كندورها في هاد الماكينة هنايا، يعني تكون الورقة يكون هاد العبار مزير ماشي هاد العبار اللي مرخوف. وكندور هنا كنخرجها، ملي كنخرجها كنشوف هذاك الخط واش مشى ليا هنا مقاد ديال ال feutre ولا لا. اللي مهم اكثر واكثر هو هنايا البنات، ها انتم اللي مهم هذه الاغلبية الاحيان هاد الجهة الغليظة، هاد الجهة الغليظة اغلبية الاحيان ما كنخدموش بها، هذه تيخدموا بها الناس اللي كيبغيو يديروا سباكيتي وداكشي. المهم حنا غرضنا بالرزيزه وهكا بوشنيخه وداكشي. بلاتي نجيب فوقاش نحط التليفون باش تشوف معايا. المهم هنا نكملوا كيفاش غنجرب، ولكن stop الله يرحم لك الوالدين حتى تكوني شاريه. غنجيب هنا واحد الكويغر وغندوزو في الماكينة ديالي بحال ما هكا. شوفي الا عطاك نتيجة، هذه انا راه قدامه تعدي وقلت لكم راه باغا نبدلها. الا عطاك نتيجة بحال ما هذه، شوفوا راه كيبان لك بحال راهم باقيين ملاصقين، ولكن une fois كديري بحال ما هكا كيتحلوا، يعني هما غير هذا حيت الكاغط وراه الكاغط رقيق، فهمتي؟ اما ملي كتكوني مخليه العجينة راها غليظة فكتعطيك نتيجة اللي هي زوينة صافي. المهم كنتمنى يا ربي الحبيب ان هاد الطريقة ما تجربيها حبيبتي حتى تكوني ناوية انك تشري بحال هذه عاد باش. المهم ها نتوما البنات غنوريكم الفرق. ها هي خرجت ليا الخويط قد هكا، ها نتوما شوفوا انا اللي كنتحكم فيه باش كنخلي هاد الرزيزه قد هكا. شوفوا ها نتوما الفرق ما بين هاد الخيط وهذا، انا غنجيبهم لكم بجوج وغتشوفوا الطريقة باش كنخدمها هي اللي كتخلي هاد الخويط هذا يكون رقيق. شوفوها هي اصلا في قداش كتخرج، وشوفوها هو هذا ما غاديش يبان كاع، وراها كتجي رطبه وزوينه. اللي بغات تشوف راه كاين الفيديو في القناة، الطريقة والمقادير وكل شيء كيفاش كتنجح معاك بحال ما هكا. البنات هذا الفيديو خاص بكم البنات. الفكرة جاي سيدنا رمضان ان شاء الله على الابواب، تقاسموا الفكرة مع الاهل والاحباب، وإلا عجبتكم الفكرة ما تنساوش تخليو ليا like وشي commentaire يكون زوين. محتاجه للدعم ديالكم، ما كرهتكمش انكم تدعموني. ها نتوما البنات شفتوها. يلا بسلام عليكم، نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. هذا الفيديو طبيعة الحال راه غادي يعجبكم لانه الطلب ديالكم. يلا بسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله باذن الله. واللي بغى يحضر اللايفات ديالي هكا في تيك توك، ال compte ديالي في تيك توك ما غتلقاوش نفس السمية اللي عندي هنا في القناة. تيك توك ديالي مرا وقاده. ومرحبا بكم. كندير لايفات من الصباح حتى العشيه. هادو هما الوصفات اللي كنقدم مباشرة في اللايفات في تيك توك، كنعطي الطريقة والمقادير. يلا حبوباتي تهلاو ليا فراسكم، السلام عليكم.